بصوا يا جماعة، زبالة زبالة وربنا. بصوا بصوا بصوا، دي بقى شقة الطلبة المغتربين. لا حول ولا قوة إلا بالله بجد يعني. استغفر الله، لا لا لا، حاجة لا تطاق بصراحة. شوفوا بقى محمد السعيد هيعمل ايه.
جماعة، بعد معاناة بصراحة يعني. شفت لو كان عامل ازاي؟ خلاص الواحد هنك بصراحة، فضل شوية كده وبخ بنام. بس بصراحة اللي ساعدني في الموضوع ده جه ساعدني على آخر لحظة. عمر، خد يا عمر، خد يا عمر، تعالى يا عمر هنا، تعالى يا عمر هنا. ساعدني على آخر لحظة يا جماعة، مسح معايا الأرض وظبطنا الدنيا بسرعة. ما قلت لك استنى، قلت له استنى شويه ما استنانيش، انا خلاص يعني داخل. معلش. سلام.